السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق انا اساس الثقة. اساس الثقة اليوم جبت لكم deux salons كما عودتكم دائما بجديد. خاوتنا دوك ندخلوا المحل ان شاء الله وضربوا معنا لمحه وعطونا رايكم. خاوتنا رانا في المحل اساس الثقة كما عودناكم دائما بجديد، وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم. خاوتنا رانا في محل اساس ثقة. خاوتنا ذكروا لكم هذو deux modèles تاع les salons، وان شاء الله يكونوا للاعجاب. جبنا لكم couleur من اروع ما يكون، toujours coquillage اي معروفة عندنا في محل اساس ثقة، وعندنا موديل واحد اخر. خاوتنا بعد ما شفتوا خاوتنا coquillage ثاني جبنا لكم pilote deux. خاوتنا دوك نشرحوا لكم ان شاء الله وعطونا رايكم. خاوتنا بعد ما قلنا لكم على الصالون coquillage اللي خرجناه ب couleur ب la couleur شابه بزاف، خاوتنا ان شاء الله تكون نالت الاعجاب، وان شاء الله هذا coquillage كل ما نزيدو نجيبو les modèles نزيدوكم couleur. خاوتنا coquillage هذا toujours في sept places كما عودناكم. ال matelas تاعو مخدومة بال D 30، داخل مخدوم بال bois rouge، les fils تاعو toujours بال hêtre، ونخدموه بال anti-tache premier choix. خاوتنا la couleur هذه اللي خرجت شابه بزاف الله يبارك خاوتنا، والخدمة خدمة متقونه عند أساس الثقة، تلقاو الاتقان ثم الاتقان خاوتنا. و toujours coquillage في ال sept places، والسعر تاعو ما يتبدلش يبقى هو هو. خاوتنا السعر تاعو هذايا ب 12800 خاوتنا، واصل حتى باب الدار. خاوتنا وزيدوا قعدوا معنا مازال deuxième couleur ان شاء الله. هايلا خاوتنا بعد ما شفتوا la couleur الاولى روحوا la couleur marron هذايا، وهذا اللي درناه البارح وشرحوا خويا اسامة. واش نقول لكم coquillage عندنا حنا فيه كاع les couleurs خاوتنا، وقلنا لكم بلي حنا السعر تاعو ما يتبدلش يبقى 12800 واصل حتى لباب الدار خاوتنا. وان شاء الله هذو les salons coquillage لا من المنتوج تاعنا. خاوتنا ان شاء الله ينالوا الاعجاب. أساس الثقة راه في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خاوتنا، والسعر تاعو يبقى ب 12800 خاوتنا، واصل حتى لباب الدار. نروحوا لل pilote 2. بعد ما صارت الطلبيات على ال pilote خدمنا pilote 1 و pilote 2. اليوم راح نشرح لكم ال pilote 2. خاوتنا هذا ال pilote 2 ثاني كي خرج قوة الله يبارك. toujours أساس الثقة تخدم فيه في sept places، ال matelas تاعو تخدم بال D 30، الداخل هذا مخدوم بال bois blanc، les fils تاعو بال hêtre، والخدمة ثاني متقونه الله يبارك. بعد ما شفتوه ال pilote 1 اليوم انا في ال pilote 2. ال pilote 2 هذايا درنا له السعر تاعو ب 14800، فيه النقد حتى الباب الدار خاوتنا. ونزيدو نقول لكم على les couleurs، les couleurs le choix ليكم، عندنا كاع les couleurs تاعو خاوتنا. اي couleur تعجبك في محل اساس ثقة حنا في الخدمة خاوتنا. نعاودو نقول لكم على السعر تاعو، السعر تاعو اللي درناه ب 14800 فيه النقد حتى الباب الدار ان شاء الله. خاوتنا ان شاء الله يكون نال الاعجاب هذا pilote 2، وماذا بينا حنا ان شاء الله تجونا للمحل وتضربوا عليه لمحه وعطونا رايكم. خاوتنا واش نقول لكم بعد الكلام كاين سلام.